السلام عليكم عشاق ومتابعين قناة معلومة كل يوم. كنتمنىكم تكونوا في صحة جيدة والأمور ديالكم مزيان. آخر مستجدات القضية ديال زعيم عصابة البوليزاريو اللي بالديار الإسبانية، أشنو غادي يوقع له وأشنو دار معاه القضاء الإسباني، لأن هذه هي الأخرى لزعيم عصابة البوليزاريو بعد ما تفضح وتفضحات معاه الجزائر. القضاء الإسباني لأنه كاين عليه ضغط دولي ما قدرش يتلاعب في هذه القضية، واستدعى زعيم عصابة البوليزاريو، وزعيم عصابة البوليزاريو ما بغاش يسني، قال لهم حتى تكون الجزائر، لأن الجزائر كتمول العصابات وكتمول المجرمين. ولكن القضاء الإسباني ما عقلش عليه. السيمانة الجاية غادي يدوز في التحقيق. كيف ما تنعرفوا أن زعيم عصابة البوليزاريو دخل بهوية مزورة وبغى يتلاعب، ولكن المخابرات المغربية القوية كشفات الحقيقة. صراحة حلقة اليوم فيها بزاف ديال الحقائق، وغادي نقول لكم اشنو غادي يوقع. قبل ما ندخلوا في التفاصيل ديال هذه الحلقة، إلا كنتي أول مرة كتشاهدني، هذه قناة معلومة كل يوم وأنا سميتي حمزة. دائما تجيب أخبار ومعلومات اللي موثوق بها وكنأكدها بالمصدر. كيف ما تنعرفوا أن زعيم عصابة البوليزاريو دخل بهوية مزورة للسبانيول، يعني دخل بواحد الاسم ونسب وحدين اخرين باش يتلاعب على القضاء الاسباني ويتلاعب على العالم. ولكن المخابرات المغربيه كشفت الحقيقه، لان السبانيول حتى هما ما كانوش بغاو يقولوا الحقيقه، يعني بغاو يتلاعبوا هما والجزائر. ولكن ملي حصلوا قالوا عمل انساني، وملي اكدوا ان زعيم عصابه البوليزاريو كيتعالج بالاراضي الاسبانيه، العالم كامل اصبح كيشوف السبانيول كيتعالج مجرم، وماشي مجرم عادي، مجرم خطير اللي دار عمليات جد خطيرة. هذا ما يعني أن القضاء الإسباني ولا في ورطة ما قدرش يتلاعب بهذه القضية، واستدعاو زعيم عصابة البوليزاريو صيفطوا له باش يجي وما بغاش يسني. ولكن الأسبوع الماجي زعيم عصابة البوليزاريو غادي يدوز عند القضاء الإسباني باش يحقوا معاه في الجرائم الخطيرة اللي داير، وخاصهم يحكموا عليه بشي صراحة، لأن الضحايا مازال يغوتوا بالأراضي الإسبانية. والضحايا اللي تعدى عليهم زعيم عصابة البوليزاريو راه كاينين بعض الأشخاص منهم عندهم جنسيات إسبانية. هذا ما يعني أن القضاء الإسباني حاليا تحت الضغط، وأن زعيم عصابة البوليزاريو من اللي حصل أجبد الجزائر. يعني هذا الشيء كامل باش نوضحوا الصورة أن الجزائر كتمول عصابة والجزائر كتعالج مجرم خطير. يعني الشعب الجزائري ما لاقي ما ياكل، ما لاقي فين ينعس، ما لاقي ما يشرب، ما لاقي لقاح، والنظام الفاسد بالجزائر كيمول في عصابات. زائد ان اسبانيا ما كانتش باغا تقول هذه الحقائق لانها كانت هي لاعبه لعبتها، ولكن المخابرات المغربيه فضحات كل شيء ووضحات الصوره، وهذا الشيء اكدوه منابر اعلاميه اسبانيه من بينها جريده البايس. صراحه السبانيول وحده والنظام الفاسد بالجزائر تشوه، والجزائر تشوهات. كنقولوا النظام الفاسد ديال الجزائر، ما تنهضروش على الشعب الجزائري، لان الشعب الجزائري كيعاني والحراك الشعبي مازال تيخرج يوميا وكيطالب باسقاط النظام الفاسد اللي كيمول في عصابات وكيمول في مجرمين. واش مجرم خطير دخل السبانيول بهويه مزوره وبغى يتلاعب؟ يعني زعيم عصابه البوليزاريو قال غادي ندخل بهويه مزوره وكل شيء غادي يدوز مزيان، ولكن حصل والحقيقه بانت. وهو دابا تيعيش الضغط هو والنظام الفاسد بالجزائر. القضاء الاسباني ما قدرش يتلاعب في القضيه، لان العالم كامل كيشاهد اسبانيا كتعالج في مجرم خطير. زائد ان الضحايا كاينين منهم وحدين عندهم جنسيات اسبانيه وكيطالبوا من القضاء الاسباني ياخذ لهم حقهم. وان زعيم عصابه البوليزاريو عنده جرائم، الا جينا نتكلموا على الجرائم ديالو راه بزاف، الاغتصاب، الحرق، القتل، الاباده، بزاف ديال الجرائم ومثبوت عليه. هذا ما يعني ان زعيم عصابه البوليزاريو غادي يشبع حبس، والجنرالات او الكابرانات اللي كانوا كيمولوه حتى هما غرقوا والصوره ديالهم وضاحت. هذا ما يعني. كنتمنى ان يكون ما طولش عليكم ووصلت الميساج بطريقه سهله وبسيطه. ما تنساوش تعاونوا هذا الفيديو بلي لايك وبلي كومونتير وتحاولوا تبارطاجيو باش تعرفوا هذه المعلومات. والى اللقاء.